انت عارف انك لما بتدوس بنزين على دواسة البنزين اللي في العربية، انت كده مش بتزود بنزين، انت كده في الواقع بتزود هواء. تعال اقول لك ازاي. حريق البنزين داخل الموتور بيتم في وجود 3 عوامل: البنزين، وده اللي بيجي من ترمبة البنزين اللي في التانك وبيروح للرشاشات اللي في الموتور، وبعدها يخش العامل التاني اللي هو الشرارة اللي بتيجي من البوجيه عشان تولع البنزين. بس عشان البنزين ده يولع محتاج يكون موجود معاه هواء، والهواء ده موجود بنسب معينه. فانت لما بتدوس على دواسه البنزين انت في الواقع بتفتح البوابه اللي بتدخل هواء للموتور، وكل ما بتدوس اكتر كل ما البوابه تفتح اكتر فتدخل كميه هواء اكبر. في حساس بقى بيقيس كميه الهواء اللي داخله دي، وعلى حسب دوستك للبنزين الكمبيوتر بيجمع المعلومات من الحساس وعلى حسب دوستك، وبيعرف ساعتها كده ان انت عايز تسارع اعلى فبيبدا يضخ بنزين اكتر والعربيه تمشي اسرع. كل ده بيتم في اجزاء من الثانيه عن طريق الكمبيوتر بتاع العربيه وعن طريق الحساسات اللي متوصله بيه. بس الخلاصه انك لما بتدوس بنزين مش بتزود كميه البنزين اللي بتضخ، انت بتزود كميه الهواء